محدش هيقولك على السر ده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه النهاردة؟ جايبالكم النهاردة وصفة للبرد، بما ان احنا دخلنا في الشتاء وكل شوية بقى تعب. لا يا حبيبة قلب اختك، تعالي اقولك انا على السر. انت تجيبي كنكة وتحطي فيها البصلاية الصغيرة دي، وتحطي فيها حبة مية صغيرين، وبعد كده تحطيها على النار تغلي شوية، وبعد كده تقومي صبها في كوباية وعصر عليها نص ليمونة وبس، بألف هنا وشفا ان شاء الله. فوائدها كتير جدا، عشان برضو النبحة بتاعت الزور والتعب بتاع البرد، ومقويات جدا. يعني فيها حاجات كتيرة جدا جدا جدا، وهكتبها لكم ان شاء الله في صندوق الوصف. وما تنسيش بقى يا حبيبة قلب اختك اللايك كده الحلو منك والاشتراك، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد مني. مع السلامة.